Salam alaikum wa rahmatullah. Dans cette séance, on va corriger le concours d'accès aux filières médecine de l'année 2020. من قبل غادي نصحو واحد السؤال كنا جاوبنا عليه في المات، لكن كان عندنا ان بروبليم. الوغ السؤال تيقول ليا سواء ان élément de 0 plus l'infini يكون عدد a يخالف الصفر ولا أكبر قطر من الصفر، et f la fonction définie par f de x كتساوي 1 plus x ln racine carrée de 1 plus a sur x. Alors, la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x est égale à مطلوب منا حساب النهاية ديال الدالة f بجوار plus l'infini. إذن la limite x tend vers plus l'infini de 1 plus x ln racine carrée de 1 plus a sur x. الوغ هاد الواحد غادي نخرجو برا، واحد بلوس لا ليميت ديال هاد اكس في الالان. دائما الا عندي لا ليميت ديال اف دو اكس بلوس جي دو اكس، يعني لا سوم دو دو فونكسيون مجموع دالتين، نفترض انه كنعرف لا ليميت ديال اف وكتساوي عدد، ضروري تكون كتساوي عدد ال، عدد حقيقي. فهنايا كنخرج هاد ال هادي وكتبقى ليا غير لا ليميت ديال جي دو اكس، كنمشي نخدم غير على جي دو اكس، لانه الا كان عدد عندي يعني اون فورم انديتيرميني في جي وانا بقيت كنشوف هاد اف دو اكس زائد جي دو اكس كامله وباغي ندير شي اوبيراسيون باش نحيد هاد الشكل غير محدد وخليت اف و جي بزوج بيهم، غادي يوقع ليا مشكل. دائما الا عندي اف عندها نهايه منتهيه فكنخرجها برا، اما الا كانت عندنا مول انفيني ولا بلوس انفيني هنا تنخدموا عليهم بجوج. متفقين؟ اذا هنا عندي مجموع، هنا عندي واحد زائد هذا واحد هو دالة اف مثلا وهذا هو دالة جي. الوغ لا ليميت ديال اف نخرجها هي واحد، ثم نشوف فقط لا ليميت ديال اكس في الالان. هنا عندي الالان وكنلاحظوا بلي هادشي اللي وسط الالان يؤول لواحد لما اكس يؤول بلوس لانفيني. Lorsque x tend vers plus l'infini, la racine de 1 plus a sur x tend vers la racine de 1 plus 0، يعني لا ليميت ديالها هي واحد. دونك هادشي لا ليميت ديالو هي واحد. حنا كنعرفو واحد القضية أنه الألان دو تي كتساوي تي موان زان كون تي طون فيغ زيرو، ولا بطريقة أخرى كتبوها فاش كتكون لا ليميت دو تي كتساوي زيرو افيك تي اون فونكسيون دو اكس. حتى هنا عندي هذا هو تي، لا ليميت ديال تي هي زيرو، هي واحد عفوا، هنايا لا ليميت ديال تي كتساوي واحد ماشي زيرو. لا ليميت ديال تي هنا كتساوي واحد، إذن ممكن نعوضها بالتي موان زان. الوغ إكس فوا تي لي هو جذر واحد زايد أ على إكس ناقص واحد. نحسبو دابا ونشوفو واش باقي عندي اون فورم انديتيرميني ولا خاصني مازال نكمل الحساب. الوغ هنايا عندي واحد ناقص واحد لي هي زيرو، زيرو في بلوس لانفيني فورم انديتيرميني شكل غير محدد. إذن شنو خاصني ندير هنايا؟ حيت عندي لا غاسين هنايا فغادي نديرو الضرب في المرافق، الضرب في المرافق. إذا غتبقى عندي واحد زائد، دائما فاش كتكون عندي الجذر و إكس يؤول بلوس لانفيني فهنايا كنديرو سوا التعميل سوا الضرب في المرافق. هنا مكاين حتى شي تعميل وبالتالي غادي نديرو الضرب في المرافق. الوغ إكس فوا المرافق هنا هو واحد زائد الجذر ثم واحد زائد أ على إكس، أولا جذر واحد زائد أ على إكس أو كاري هي واحد زائد أ على إكس ناقص واحد أو كاري. تمشي هادي مع هادي، تمشي كذلك هاد الإكس مع هادي، غتبقى عندي واحد زائد أ على واحد زائد جذر واحد زائد أ على إكس. دابا نديرو التعويض المباشر، إلا عوضنا المقام غادي يعطيني جوج، دونك كتبقى عندي واحد زائد أ على جوج. إذن الجواب الصحيح هو الجواب ب. أنا جو نو رابيل با بيان يعني شنو هي ليغور كون كومي في لا كوريكسيون ديال السوجي ديال لي مات، ولكن هذه هي الطريقة الصحيحة. إذن غادي ندوزو دابا للسوجي ديال الفيزيك. نبداو بلا بروميير بارتي. Propagation d'une onde à la surface de l'eau. انتشار موجة على سطح الماء. À l'aide du vibreur d'une cuve à onde, on crée à t0 égale à 0 au point S de la surface libre de l'eau une onde
progressive sinusoïdale de fréquence n. L'élongation du point S est YS de t égale à 5 fois 10 puissance moins 3 cosinus de pi nt. La figure ci-dessous représente une coupe transversale de la surface de l'eau à l'instant t égale à 0,1 seconde. Alors باستعمال هزاز اللي يحوط الموجات ننشئ عند اللحظة t 0 كتساوي 0 في النقطة S من مساحة الماء موجة متوالية دورية أو جيبية ترددها n. استطالة النقطة S بدلالة الزمن YS دو تي كتساوي 15 أس 3 أس ناقص 3 كوس دو بي ان تي يمثل شكل مقطع عرضي لسطح الماء عند اللحظة t كتساوي 0,1 seconde. يعني à l'instant t égale à 0,1 seconde, on a pris une photo de la surface de l'eau. خدينا صورة مقطع عرضي لسطح الماء. إذن السؤال الأول la valeur de la longueur d'onde est. Alors, on demande هنايا de trouver la valeur de l'onde قيمة طول الموجة. إذن باش نحسبو طول الموجة غادي ناخدو دو ماكسيموم كونسيكيتيف يعني جوج القيم قصوية ديال الاستطالة ولا جوج قيم دنيوية اللي بغينا ثم غادي نحسبو. مثلا ناخدو من هنا حتى لهنا أولا من هنا حتى لهنا، فالمسافة الفاصلة بين جوج القيم دنيوية ولا جوج القيم دنيوية قصوية غتعطيني قيمة طول الموجة. غير هو نردو البال مناخدوش مثلا هاد المسافة هادي من هنا حتى لهنا قيمة قصوية، ولكن منساوش أن هاد الموجة هادي هذا هو المنبع. الموجة كتنتشر في الاتجاهين، دونك هادي بوحدها هاد الجهة بوحدها وهاد الجهة بوحدها. لذلك كنرد البال في هاد القضية. إذا إلا بغينا دابا شحال كتساوي طول الموجة مثلا من هنا حتى لهنا، شحال عندي من تدريجة 1 2 3 4 et chacune فيها 0,5 سنتيمتر أولا جوج ديال التدريجات فيهم 1 سنتيمتر. إذا 4 ديال التدريجات شحال غادي يكون فيهم 2 سنتيمتر. إذا الجواب الصحيح هو الجواب D. La deuxième question. La vitesse de propagation de l'onde à la surface de l'eau. سرعة انتشار الموجة على سطح الماء. إذا باش يمكننا نحسبو السرعة شنو خاصنا؟ بما أنه عندي طول الموجة فخاصني سوا الدور أولا التردد، وهذا ما عنديش لأنه هنايا في استطالة المنبع كيبان التردد اللي هو n، ولكن أنا ما عنديش شنو تيساوي n. إذا ما غاديش نستعملو ديك القضية ديال لوندا فوا n ولا لوندا على تي. شنو هو المعطى الآخر اللي عندي اللحظة اللي خدينا فيها هاد لا فوتو. دونك سيت فوتو اي بريز à l'instant t égale à 0,1 seconde. فاش غتنفعني هاد القضية؟ بما أنه عندي المدة الزمنية المستغرقة لأنه بدينا من تي زيرو اللي هي لحظة إنشاء الموجة، ودابا خدينا هاد الصورة هادي في لحظة تي. إذا إلا عرفت شنو هي المسافة المقطوعة خلال هاد المدة الزمنية اللي هي تي موان تي زيرو، دلتا تي كتساوي تي موان تي زيرو، إلا عرفت شنو هي المسافة المقطوعة فيمكن ليا نحسب السرعة بالعلاقة دي على دلتا تي. هنايا ردو البال، مثلا أنا عاطيني جوج ديال التصاور، مثلا دو فوتو، لا بروميير prise à l'instant t ou le t1 et la deuxième prise à l'instant t2. فهنا نرد البال خاصني نعرف المسافة المقطوعة ما بين لحظة t1 و لحظة t2، ثم نعرفو المدة الزمنية دلتا t الفاصلة ما بين t1 و t2 اللي هي t2 موان t1. في هاد الحالة عندنا t0 يعني لحظة إنشاء الموجة، وبالتالي ما نحتاجوش صورة أخرى، يمكن نعرفو المسافة المقطوعة لأنه الموجة انطلقت من المنبع اللي هو S، وبالتالي المسافة المقطوعة شنو هي؟ من هنايا حتى لهاد النقطة هادي. لاحظوا أن الموجة واصلة هنايا، وهنا ردوا البال الخطأ اللي غادي يديروه بزاف هو أنه تاخد المسافة كاملة. قلنا أنه الموجة تنتشر في الاتجاهين، حسب الصورة عاطينا مقطع عرضي كيبين أنه الموجة كتنتشر في على اليمين وعلى اليسار، وبالتالي نردوا البال هنايا غادي ناخدو من المنبع حتى لهاد النقطة. شحال هي المسافة؟ 8 ناقص 4،
أولا ناخدو من هنايا، ناخدو لون آخر، ناخدو من المنبع حتى لهاد النقطة هادي لا ميم شوز، 4 ناقص 0 ولا 8 ناقص 4 في اللخر عطيني 4 سنتيمتر، إذا المسافة المقطوعة هي 4 سنتيمتر. 4 في 10، ألوغ شنو هي العلاقة؟ La vitesse de propagation est égale à la distance parcourue sur la durée temporelle, delta t. Alors دي قلنا هي 4 سنتيمتر، يعني 4 10 موان 2 مقسومة على دلتا تي اللي هي تي ان أولا تي موان تي زيرو اللي هي 0,1 سكوند. دونك غتكون عندنا 4 في 10 أس ناقص جوج على 10 أس ناقص واحد اللي هي 4 في 10 أس ناقص واحد، وبالتالي 4 في 10 أس ناقص واحد هي 0.4 متر سكوند موان زيرو، وبالتالي الجواب الصحيح هو الجواب دي. On passe à la troisième question. L'élongation d'un point M de la surface de l'eau située à 0,4 mètres de S est. Alors استطالة نقطة M من سطح الماء تبعد بمسافة 0.4 متر عن المنبع هي. Alors هنايا عندنا plusieurs expressions de l'élongation en fonction du temps. Tout simplement باش نجاوبو هنايا خاصنا نكونو عارفين العلاقة اللي كتربط ما بين استطالة نقطة M مع استطالة المنبع. La relation entre l'élongation d'un point M avec l'élongation de la source. شنو هي العلاقة؟ YM de T est égal à YS de T moins tôt. Avec tôt هو le retard، يعني التأخر الزمني للنقطة M بالنسبة للنقطة S، le décalage temporel de M par rapport à S، يعني كتساوي YS de T moins la distance SM sur V. بطريقة أخرى عوضنا لو retard temps avec SM sur V. أشنو كتعني هاد القضية؟ كتعني بلي الاستطالة ديال النقطة M في لحظة T راه هي نفس الاستطالة ديال النقطة S، ولكن إلا رجعنا بالزمن شوية للور بواحد المقدار اللي هو طو، يعني في اللحظة تي موان طو إلا رجعنا بالزمن للور راه غتكون هاديك الاستطالة ديال النقطة S في هاديك اللحظة هي نفس الاستطالة ديال النقطة M في اللحظة تي. متفقين؟ أنا هنايا راه عندي التعبير ديال الاستطالة ديال النقطة S بدلالة الزمن. إذا شنو غادي نديرو هنايا؟ تو سامبلومون غادي نعوضو تي، نجيو لهنايا نعوضو تي بالتي موان طو. ألوغ 5 في 10 أس ناقص 3 هادي دالة بدلالة الزمن. 5 في 10 أس ناقص 3 فحال غادي نحسبو هنا مركب دالتين، غادي نجيو لهنايا لتي ونعوضوها بتي موان طو. دونك دو بي ان فوا تي موان طو، تي موان اس ام سور في، تبقى ليا 5 10 أس ناقص 3 دو بي ان تي ناقص دو بي ان فوا اس ام سور في. نعرفو الكوس، دونك 5 10 أس ناقص 3 كوسينوس دو بي ان تي ناقص دو بي فوا ان اس ام سور في. شنو كتساوي اس ام سور في؟ هنايا شنو قالوا ليا؟ النقطة ام كتبعد على اس بمسافة 0.4 متر، إذا اس ام هي 0.4. وشنو هي لا فيتاس؟ كنا ديجا حسبناها، هي 0.4. لا فيتاس هي 0.4 وحتى المسافة هي 0.4، إذا غتبقى عندنا 5 10 أس ناقص 3 فوا الكوس دو بي ان تي ناقص دو بي ان. كنعرفو بلي كوسينوس دو إكس بلس دو كا بي كاين كوسوا كا avec un élément de z عدد نسبي، هادي كتساوي كوسينوس دو إكس. هنا عندي ناقص جوج ان في بي، إذا حتى هذا راه كيتكتب على شكل دو كا بي، المهم يكون مضاعف ديال دو بي. دونك ناقص
n في دو بي، هذا مضاعف ديال دو بي، وبالتالي غتبقى عندي كوسينوس دو إكس اللي هو في هاد الحالة دو بي ان تي. نشوفو الجواب هنايا، مازال خاصنا نكملو الجواب. علاش؟ لأنه هنا عندي 30 بي، 20 بي، 20 بي، 40 بي، إذن خاصني نعرف شنو تيساوي ان التردد. إذن شنو هي العلاقة اللي تيبان فيها ان؟ هي السرعة. شنو كيساوي في؟ كتساوي لوندا فوا ان. ديجا أنا عرفت شنو كتساوي لوندا وعرفت شنو كتساوي في، إذن ان كتساوي في على لوندا 0.4. لوندا قلنا هي 2 سنتيمتر، 2×10⁻². ألوغ غتبقى عندي 0.4 على 2 شنو هي؟ هي 0.2 في 10 أو كاري اللي هي 20. ألوغ غتبقى عندي 15×10⁻³ كوسينوس دو بي فوا 20 هي 40 بي تي. دونك y m de t est égal à 5×10⁻³ كوسينوس 40 بي تي. إذن الجواب الصحيح هو الجواب D. La deuxième partie, propagation d'une onde dans un milieu transparent. انتشار موجة في وسط شفاف. Une radiation lumineuse visible de fréquence V égale à 5, 10, 14 Hz a une longueur d'onde lambda égale à 400 nanomètres dans un milieu transparent d'indice N. Donne une vitesse de propagation de la lumière dans le vide, c'est égal à 3, 10 puissance 8 mètres seconde moins 1. Donc, إشعاع ضوئي مرئي تردده V وطول موجته لوندا في وسط شفاف معامل انكساره N. Donc, la première question. La valeur de la longueur d'onde lambda 0 de la radiation lumineuse dans le vide est. Donc, قيمة طول الموجة لوندا 0 للإشعاع الضوئي في الفراغ. أنا عندي طول الموجة في الوسط الشفاف الذي معامل انكساره N، ومحتاج معامل الانكسار أو محتاج طول الموجة في الفراغ. حنا كنعرفو بلي الموجة ضوئية كتميز بالتردد ديالها، التردد كيبقى ثابت واخا يتغير الوسط. شنو هي الحاجة اللي كتغير؟ طول الموجة. طول الموجة والسرعة هادو كيتغيروا على حساب الوسط، على حساب معامل الانكسار. فهنايا خاصني نكون عارف العلاقة ما بين طول الموجة في الفراغ وطول الموجة في وسط شفاف معامل انكساره N. شنو هي العلاقة؟ حتى إلا بغينا يعني نبينو هاد العلاقة هادي انطلاقا من التعبير ديال السرعة. الوغ كنعرفو بلي شنو كتساوي السرعة V؟ كتساوي لوندا فوا لا فريكونس. ثم شنو كتساوي سي اللي هي في الفراغ؟ كتساوي لوندا 0 فوا لا فريكونس. إذن إلا بغينا نإليمينيو لا فريكونس، مثلا نخرجوها من العلاقة الأولى ونعوضوها في الثانية، شنو غتبقى عندي؟ أولا نقسمو العلاقة الأولى على الثانية، أولا الثانية على الأولى، تبقى عندي سي على في كتساوي لوندا 0 سور لوندا. أو سي على في شنو هي ان، دونك ان كتساوي لوندا 0 سور لوندا. غادي علاقة ما بين طول الموجة في الفراغ طول الموجة في وسط شفاف مع معامل الانكسار. الوغ بالنسبة للسؤال الأول فغادي نجاوبو انطلاقا من العلاقة جوج. دونك شنو كتساوي لوندا 0؟ كتساوي سي sur la fréquence. Donc 3 10 puissance 8 sur 5 10 puissance 14. دونك تبقى 3 على 5 في 10 أس 8 ناقص 14 اللي هي ناقص 6. 8 ناقص 14 هي ناقص 6. ألوغ شنو كتساوي 3 على 5؟ باش يمكن لي نحسب 3 على 5 يكفي نحسب 3 على 10 ونضربها في جوج. دائما فاش نبغي نقسم على 5 نقسم على 10 ونضرب في جوج، لأنه القسمة على 10 كتكون ساهلة. ألوغ شنو كتساوي 3 على 10؟ هي 0.3. إلا ضربناها في جوج تعطينا 0.6. إذن عندنا 0.6 في 10 أس ناقص 6
ملي كنوصل لهاد المرحلة هنا ماشي ضروري نكمل الحساب ثم نحول هادي من المتر للنانومتر. هاد الأمور هادي غادي تضيع ليا الوقت. نمشي نشوف لي شوا. لو بروميير شوا فيه 760 نانومتر، لو دوزيام فيه 850 نانومتر، لو تخوازيام فيه 600 نانومتر، 570 نانومتر، ثم 320 نانومتر. فلو شوا الوحيد اللي فيه 6 في البداية هو لو شوا سي. إذا بلا ما نمشي نحسب ثم نحول نانومتر غادي نختار لو شوا سي اللي هو 600 نانومتر. إمتى كنمشي نكمل الحساب ثم كنديرو نحولو الوحدات وهادشي هذا؟ مثلا في سؤال آخر، إلا عندي مثلا ان شوا لي فيه مثلا 60 و ان شوا لي فيه 600، فهنايا واخا تخرج ليا عدد بهاد الطريقة هادي 0.16 راوس ناقص 6، خاصني ضروري نمشي نحول باش نعرف القيمة الصحيحة واش 60 ولا 600، لأنه بزوج بهم تيبداو بستة. لكن في هاد الحالة هادي ماشي ضروري، نشوف غير العدد الأول ثم غادي نعرف لو شوا لي صحيح. Alors la deuxième question, la valeur de l'indice n, donc كيفاش غادي نحدو هادي انطلاقا من هاد العلاقة n égale لوندا زيرو سور لوندا. دونك لوندا زيرو ديجا حددناها 600 ثم بالنسبة للوندا 400، دونك غتبقى عندي 6 على 4 اللي هي 3 على 2 اللي هي 1,5. دونك le choix B. La troisième partie entre dans le domaine médical. الموجات في المجال الطبي. Lorsqu'un cœur se contracte pour relancer la circulation sanguine, il provoque l'émission d'une onde, le pouls, qui se propage le long des artères. Leurs parois se dilatent lorsque la pression sanguine augmente. La célérité du pouls est donnée par la relation V égale 1 sur la racine carrée de ρ fois D, avec ρ la masse volumique du sang et D un coefficient qui caractérise l'élasticité de l'artère. Pour une personne, on donne D égale à 0,5 sur delta pi, avec delta pi la variation de la pression sanguine due au pouls. Donc, عند انقباض ولا يؤدي انقباض القلب إلى تعزيز الدورة الدموية، حيث ينتج عن ذلك انبعاث موجة تسمى النبض le pouls qui se propage le long des artères، حيث تنتشر هذه الموجة في الشرايين. تتمدد أغشيتها يعني أغشية الشرايين عندما يرتفع الضغط الدموي. سرعة انتشار موجة النبض تعطى بالعلاقة V كتساوي 1 إلى جذر مربع ρ في D، حيث ρ الكتلة الحجمية للدم و D هو معامل يميز مرونة الشرايين. بالنسبة لشخص معين نعطي D كتساوي 0.5 على دلتا بي، حيث دلتا بي هي تغير الضغط الدموي الناتج عن موجة النبض. دونك عندنا مجموعة من المعطيات هنا، 1 سنتيمتر اش جي غو دلتا بي جذر 13 وجذر مربع 20. La première question, la dimension du coefficient D est. Donc هنايا on demande de trouver la dimension de D، يعني البعد ديال المعامل D. هنا الأبعاد اللي عندي هنا هما L M et T. شنو هو L؟ La dimension de la longueur، يعني بعد الطول. M la dimension de la masse، بعد الكتلة. و T هو la dimension du temps، يعني بعد الزمن. كيفاش كنديرو التحليل البعدي l'analyse dimensionnelle؟ خاصنا tout simplement une relation اللي تيبان فيها D. هنا عندنا deux relations. La première هي ديال la vitesse، la deuxième la relation liant le coefficient D avec la variation de la pression. D égale à 0,5 sur delta pi. بالنسبة للعلاقة الثانية ماشي كلشي ممكن يستعملها، نبداو بها. D égale à 0,5 sur delta pi. إذن هادشي كيعطيني بلي la dimension de D
كتساوي la dimension de 0,5 sur la dimension de delta pi. اشنو هي la dimension de delta pi؟ هي نفسها la dimension de pi. delta pi تقال pi final moins pi initial. الضغط النهائي ناقص الضغط البدئي. إذن ضغط ناقص ضغط فهو عبارة عن ضغط. متفقين؟ إذن la dimension ديال دلتا بي هي نفسها la dimension ديال بي. يعني الوحدة ديالها في الآخر شنو هي؟ الوحدة ديالها هي الوحدة ديال لا بريسيون. دونك عندهم لا ميم unité لا ميم ديمونسيون. دونك غنكتب لا ديمونسيون دو 0,5. دونك عدد ما عندوش وحدة غنكتب هنا واحد مقسوم على لا ديمونسيون ديال دلتا بي هي نفسها لا ديمونسيون دو بي. لكن السؤال هنا كيفاش يمكن ليا نحدد لا ديمونسيون ديال بي اون فونكسيون ديال لي ديمونسيون اوزويل. شنو هما لي ديمونسيون اوزويل؟ ال ام اي تي. ال ام اي تي. باش يمكن ليا نحدد لا ديمونسيون ديال لا بريسيون اون فونكسيون ديال لي ديمونسيون اوزويل خاصني شي علاقة اللي يكون تيبان فيها لا بريسيون. العلاقة ديجا قاريها فيها لا بريسيون. هاد العلاقة هادي هي بي تيغال اف سور اس. هادي العلاقة ما بين لا بريسيون اي لا فورس بريسونت. وهاد العلاقة ماشي كلشي قراها. بالتالي هنا كاين مشكل في الاستعمال ديال هاد القضية الأولى ديال هاد العلاقة دي كتساوي 0,5 لا دلتا بي. ماشي كلشي قرا هاد العلاقة بي كتساوي اف على اس. كيفاش ممكن نستعملوها؟ لا ديمونسيون دو اف لا ديمونسيون دو بي كتساوي لا ديمونسيون دو اف سور لا ديمونسيون دو اس. لا ديمونسيون دو اس شنو هي؟ هادي معروفة. شنو هي الوحدة ديال المساحة؟ هي المتر او كاري. إذن الوحدة أو لا ديمونسيون ديال المساحة هي طول أس 2. دونك ال او كاري بحال هكا. لا ديمونسيون ديال اف كنعرف بلي الوحدة ديال اف هي النيوتن. والنيوتن خاصني دابا العلاقة ما بين هاد النيوتن مع المتر ومع السكوند ومع يعني الجرام، يعني الوحدات الأساسية ولا الوحدات الاعتيادية. إذن مرة أخرى خاصني علاقة اللي كتبان فيها اون فورس. هاد العلاقة اللي غادي نستعمل هي هادي بي تيغال ام فوا جي. من خلال هاد العلاقة تعطيني بلي لونيتي ولا لا ديمونسيون دو بي هنايا بي كنقصد بها لو بوا يعني الوزن. غنسميها اف مثلا، صافي نسميوها اف بريم. دونك لا ديمونسيون دو اف بريم يعني لا ديمونسيون ديال اون فورس. لا ديمونسيون ديال اون فورس كيف ما كانت هاد لا فورس اشنو كتساوي؟ هي لا ديمونسيون دو لا ماس فوا لا ديمونسيون دو جي اللي كتساوي لا ديمونسيون دو لا ماس. غادي نكتبها بهاد الشكل ماس ام كبيرة. لا ديمونسيون دو جي شنو هي الوحدة ديال جي؟ كنعرفو بلي الوحدة ديال جي هي ام سكوند موان 1 سكوند موان 2 عفوا ام سكوند موان 2. هادي معروفة. منين جبنا هاد ام سكوند موان 2 منين جبناها من هاد العلاقة هادي بي كتساوي ام فوا لاكسيليراسيون. يعني فاش كنديرو الاسقاط ديال القانون الثاني لنيوتن في واحد الحالة معينة كنطيحو في هاد العلاقة ومنها كنخرجو بلي هنا بي كتساوي ام فوا ا. ديجا بي كنعرفو انها كتساوي ام فوا جي. كنختزلو ام مع ام كتبقى لينا جي كتساوي ا. اذا جي مع ا عندهم نفس الوحدة. الوحدة ديال ا راه معروفة هي المتر سكوند موان 2 وبالتالي من هنا خرجنا البعد ديال جي. اذا الا كانت جي كتساوي ام الوحدة ديالها هي المتر سكوند موان 2 كيعني ان البعد ديالها شنو هو؟ البعد ديالها هو لا ماس فوا لو طون بويسونس موان 2. هنا راه ممكن نخدمو من الأول بالوحدات. يعني في بلاصة ما نكتبو لا ديمونسيون ديال لو طون نكتبو سكوند. في بلاصة ما نكتبو لا ديمونسيون دو لا ماس نكتبو غرام. حتى هادي ممكنة. إذا قلنا لا ديمونسيون ديال جي اللي هي لا ماس. هنا متر ماشي لا ماس المتر. لونغور
المتر longueur. دونك غادي نعوضها L fois T puissance moins 2. نرجع لهاد العلاقة P كتساوي F على S ونعوض. دونك M L T moins 2. دونك غتبقى عندنا M L moins 1 T moins 2. لكن هذا لا ديمونسيون دو بي. د عندو واحد على لا ديمونسيون ديال بي، يعني غادي نقلبو هادشي. تبقى لي هنا واحد على لا ديمونسيون دو لا ماس فور لا ديمونسيون دو لا لونغور موان 1 فور لا ديمونسيون دو طون موان 2. تبقى عندي L M moins 1 T au carré. Alors L M moins 1 T au carré. La réponse C. إلا بغينا يعني منتلفوش نستعملو غير الوحدات، لأنه هاد التحليل بوحدي شوية فيه بزاف الكتبة وكيتلف مع لي سامبول بزاف، وكنستعملو الوحدات. يعني شنو نديرو؟ نكتبوها بحال هكا: دي كتساوي 0.5 على دلتا بي كتساوي 0.5 على بي. العلاقات غير صحيحة فيزيائيا، ولكن حنا كنبحثو غير على الوحدة ديال دلتا بي هي نفسها الوحدة ديال بي، داكشي علاش كتبت 0.5 على بي. وهاد 0.5 معندهاش وحدة، دونك كنعوضها بواحد، إنه بدون وحدة. ثم هاد واحد على بي كيف ما قلنا بي كتساوي اف على اس، دونك واحد على بي هي اس على اف. الوحدة ديال اس هي المتر او كاري، والوحدة ديال اف ناخد اي علاقة فيها اف نكتبها هنايا. العلاقة اللي كنعرف فيها اف هي ام فوا جي، نكتبها بحال هكا. دونك تبقى عندنا ام او كاري. غير رد البال هنا كنقصد المتر وهنا كنقصد الكتلة. اطونسيون هنايا شي علاش قلت لكم لي سامبول كيتلفو شويه. هنا كنقصد الكتلة لا ماس فوا جي. دونك المتر أس 2. لا ماس الوحدة ديالها هي الجرام، مرة أخرى عندنا الجرام مع الجي اللي هي وحدة الثقالة، ردو البال. ثم الوحدة ديال الجي هي المتر سكوند موان 2. دونك كتبقى عندنا متر أو كاري على المتر هي المتر، جرام موان زا سكوند أو كاري. دابا نعوضو بالأبعاد. هنا المتر يعني الطول، هنا الجرام يعني لا ماس كتلة أس ناقص 1، وهنا السكوند يعني الزمن تي أو كاري. دونك ال ام موان زان تي أو كاري. من الأفضل نخدمو بهاد الطريقة هادي لأنه غتختصر لينا الوقت. La deuxième question nous demande de trouver la valeur de la célérité du pont. Alors قيمة سرعة انتشار موجة النبض. إذا أعطينا العلاقة المباشرة باش نحسبو السرعة. إذا عندنا تطبيق مباشر. في كتساوي واحد على جذر مربع غو فوا دي. دونك واحد على جذر مربع بالنسبة لغو 10 أس 3 كيلوغرام متر موان 3. دونك عطينا ليا في الوحدات العالمية، غادي ناخد القيمة مباشرة 10 بويسونس 3. دي كتساوي 0.5 على دلتا بي. ثم عطيني لا فالور دو دلتا بي 5 سنتيمتر اش جي. وهاد سنتيمتر اش جي شنو كتساوي؟ كتساوي 1.3 كيلو باسكال. دونك 5 في 1.3. خاصني انا نخدم بالباسكال دائما في العلاقة، خاصني لي زونيتي انترناسيونال. دونك 1.3 كيلو باسكال شنو هي 10 أس 3 باسكال. صافي دابا نحسب الوحدات مقادين. 10 أس 3 تمشي مع 10 أس 3. أنا عندي 0.5 و5، إذن ممكن نختزل. هاد 0.5 هي 10 بويسونس موان زا، 5 تمشي مع 5، تبقى لنا واحد على جذر مربع. دونك 10 أس ناقص 1 تباطل لتحت، تبقى واحد على 13. دونك تبقى عندنا جذر مربع 13 اللي هي عطنا القيمة ديالها بالضبط شنو كتساوي 3.6. Donc 3.6 mètres secondes moins 1 est la réponse A. La troisième question. La personne prend son pot simultanément au niveau d'un point N du cou, puis au niveau d'un point M du poignet. Le point M se trouve à 20 cm du cœur et le point N à 80 cm.
On considère que la célérité de propagation du pot entre le cœur et le point M est la même que celle entre le cœur et le point N. Le décalage horaire entre l'arrivée du pot en M et l'arrivée en N يأخذ الشخص نبضه على التوالي على مستوى العنق ثم على مستوى المعدة. توجد نقطة M على مسافة 20 سنتيمتر من القلب والنقطة N على مسافة 80 سنتيمتر من القلب. أعتبر أن سرعة انتشار النبض ما بين النقطة M والقلب وما بين النقطة N والقلب متساوية. السؤال هو التأخر الزمني ما بين وصول النبض إلى النقطة M ووصوله إلى النقطة N. سامبلومون تطبيق مباشر للعلاقة. شنو كتساوي دلتا تي؟ هي المسافة الفاصلة ما بين النقطة N والنقطة M مقسومة على السرعة، لأنه تعبير السرعة شنو كيساوي في؟ كيساوي المسافة ما بين M و N مقسومة على المدة الزمنية المستغرقة من M حتى ل N، وبالتالي دلتا تي كتساوي MN سور في. شنو هي MN؟ M بعيدة ب20 سنتيمتر على القلب و N بعيدة ب80 سنتيمتر. إذا المسافة بيناتهم شحال هي؟ المسافة بيناتهم هي 80 ناقص 20 سنتيمتر. دونك 80 ناقص 20 سنتيمتر هي 60 سنتيمتر، يعني 60 في 10 أس ناقص جوج على في اللي هي 3.6. 3.6 هي 36 في 10 أس ناقص واحد، ثم نطلعوها الفوق تبقى عندنا 10 أس ناقص واحد. هاد 60 على 36 ممكن نحسبوها، دونك 60 هي 6 في 10 و 36 هي 6 في 6 في 10 أس ناقص واحد. ألوغ 6 تمشي مع 6 تبقى عندنا 10 مع 10 أس ناقص واحد، تبقى عندنا 1 على 6. شنو كتساوي 1 على 6؟ كنعرفو 1 على 5 كتساوي تقريبا 0.2، لا كتساوي 0.2. دونك 1 على 6 غتكون صغيرة شوية من 1 على 5. إذن 0.17 والاختيار الممكن. 1.7 ميمكنش، 170 ميمكنش، 6 ميمكنش، 0.22 ميمكنش، لأنه قلنا 1 على 5 يلاه وصلت 0.2، لكن 1 على 6 راه صغر من 1 على 5، وبالتالي الاقتراح الصحيح هو الاقتراح أ.